سلام بنات، غنتلاقاو في فيديو جديد هذا النهار. المهم هذا النهار بحال النهارات تاع رمضان كاملين كنوجد في الكوزينه. دونك هاد النهار درت دو تروك سبيسيو. دونك اول حاجه اللي درت سكو عجنت الخبيزات نتاع البرجر. دونك خبيزات صغيرين، دونك درت وحدين فريمون هكا صغيورين وحدين صغير منهم باش يكونوا غير دي بتيت بوشي اللي غادي تحطوا فوق الفطور. والحاجه الثانيه اللي هي البرجر فايت لي نصوبو بيان سور سورتو في الترموميكس. غادي نخلي لكم الوصفه. دونك هنايا غادي تشوفوها من بعد، غادي تبان لكم اون ايماج اللي فيها لا روسيت نتاع الخبز نتاع البرجر. والحاجه الثانيه بعد علاش ما وريتها لكمش لانه تو سامبلومون وبكل بساطه المهم حيت كتعجن في الترموميكس. دونك فريمون سهله وسا ساعي انني نبقى نوريكم اشاك فوا هو كيعجن الا ما كنتش انا غنعجن بلاش. والوصفه الثانيه اللي درت هما اللي صوبت لي دونوت. دونك لي دونوت اوسي هما تعجنوا في الترموميكس. جيت قبضت نقلب على الصينيه بحال اللي شفتو. دونك قبضت كتخليهم بعد نقولوا حاجه بالنسبه للبرجر. دونك كتخليه يخمر ساعه ساعه ملي كيتعجن تخليه يخمر ساعه. كديروا كريسات صغيورين انا غنوريهم لكم. دونك انا درت كريسات نتاع انا اون فيت كنحسب الغراماج نتاع كل طريف تاع العجينه باش كيخرجوا لي كريسات قد. دونك درت نتاع 35 غرام ودرت نتاع 17 غرام باش كيجيوني كلهم قياس واحد. وبالنسبه لي دونوت دونك هادو كتعجن كتخليو العجينه كتخمر ساعه ونص وابخي كتجيو وكتقطعوها بحال هكا. انا الا غتجيو تشوفوا راني درت بزاف ديال الشكلات لانه اول نوبه وما عرفتش شكون هو القياس اللي خاصو يكون. دونك درت هادو قطعتهم صغيورين ماشي تقريبا صغيوره، هادو جاو كبار جاو بحال السفنج الكبير. وهادو درت دي ميني دونوت اللي من بعد غادي نديكوريهم انا وايناس. دونك هذا فريمون سي لو بوت سي كو المهم حتى ايناس تدخل معايا الكوزينه وتوجد. شنو بغيت نقول لكم واحد اخر، ما تنساوش تشتركوا في القناه. دونك راه هذيك هنايا غتبان لكم بالحمر ولا غيبان لكم واحد لو بتي بيرسوناج اللي هو انا بحال اللي انا مرسومه هنايا في القد. المهم غتشوفوا هذيك ساعه ابونا ولا شي كوم سا نزيدو نكبروا ونزيد ندير لي فيديو ونتحمس. شنو اخر دونك لي برجر راهم هادو كيطيبوا في الفران. اونتر طون على ما تتحالين الساعه. دونك هذه مع 3 وربع غيخصنا نديرو هادو لي دونوت كيتقلاو في الزيت. ومن يوجد لي برجر ولي دونوت غيتقلاو ديك الساعه غادي نتلاقاو من بعد وغادي نوريكم لا ديكوراسيون. واحد الحاجه بحال اللي كنقول لكم دائما غادي نجي مع الدار. هاد الوقيته هادي غنجي مع الدار. دونك راه عندي السيده اللي كتجمع معايا الدار اخيرا جات هادي شحال ما جات. دونك يلا غادي نجمعو وغادي نقادو. والحاجه بعدا واحده اخرى قبل ما ننسى، القياس نتاع لي بوتي برجر هما هادو. دونك هذا هو القياس نتاع 17 غرام. تيكونوا كبيرين تيكونوا صغيورين شويه وراكم عارفين الحاجه ملي كتخمرها كتنفخ. دونك انا هادو كندهنهم بالصفر تاع بيضه وكندير لهم الزنجلان الكحل اللي هو هنايا. فوالا دونك هذا هو الزنجلان الكحل. اي دونك بالنسبه للفطور ديالي نتاع هذا النهار غادي يكون عندي سوب لا روسيت نتاع الدونوت هي غادي نخليها لكم ان شاء الله. جو غنخليها لكم في صندوق الوصف اللي غادي تكون احسن كم ساعه غادي تبقى لكم. شنو كنقول لكم بالنسبه للسوب بيان سور في الترموميكس عاوتاني. المهم انا البنات خاصكم تعرفوا واحد الحاجه سي كو ما بقيتش كنشعل البوطه فريمون غير لا غنقلي شي حاجه والفران لا غنطيب. مي كلشي كنديرو في الترموميكس فريمون سا سوف بزاف. سي ايكونومي ديال الوقت، ايكونومي ديال الانرجي، ايكونومي بحال دابا البوطه شعله 2 ولا 3 د الفمام. هذه حاجه وحده كدير فيها كلشي وصافي هادشي اللي كاين. دونك انا بالنسبه مازال نكتب نوريكم شي سوب مازال ما بغيت نكتب. مي ان شاء الله الفطور الماجي غندير لكم فطور صحي نتاع الناس ديال الريجيم لانني جو في ريبروندر مون ريجيم ان شاء الله. ماشي ريجيم غادي تخلعوا ولا تحكموا ما تاكلوش فيه، او كونطري غادي تاكلوا فيه بلان دو تروك زوينين. المهم ديك الساعه غادي تخنوا بالماجي ان شاء الله. مي بحال اللي قلت لكم دابا اليوم درت البارح لا سوب او شامبينيون. ان فيت سي لا كريم او شامبينيون الي سوبر بون لذيذه. البنات اللي عندكم الترموميكس جربوها. مي خاص يكون كيعجبكم المذاق نتاع الشامبينيون فريمون حيت لو غو الي اسي برونونسي. المهم غنخليكم هنايا دابا غنجيو نصوبوا هادشي ديالنا وغنعاودو نرجع من بعد. البنات بحال اللي شفتيو هذا هو القياس الكبير اللي صورت. الاخر دابا اللي راه هذا الشيء اللي كنت كندهنو هذاك راه القياس صغيور، مي هذا القياس الكبير
المهم كيجيو زوينين ماشي كبار مي غير ذواقه ماشي غلاقه. هانتوما بحال الشيو كيطيبو كيجيو سوبر بون. دونك هادو غادي نعمروهم تو الوغ سواء الكبار سواء الصغيورين اون فيغا ديك الساعات على حساب الدرجه ديال الجوع اللي غنكونوا فيها. الوغ البنات لا طوني الاولى هادي واجده واحد الحاجه هضرت مع ماما عاد بعد. ماما تبارك الله عليها اليوم ختمت القران من بعد 4 سنين ملي تزوجات في دونك هادي 4 سنين ماما هي كتحفظ القران اليوم ختمت. ماما شوفي هذا توقع عقبالنا حنايا كاملين ان شاء الله. المهم دونك هذا هما لي بتي برغر ديالي بحال اللي وريتكم زوينين بزاف. الوغ الحادقه تا هو غادي يبان لكم دابا الفرق. ها القياس نتاع 17 غرام وها القياس نتاع 35 غرام. مازالين سخان مي المهم غنهزو وحده على وحده باش يبان لكم. ها نتوما جونغ هادو يمكن نديروهم للعشاء ولا للبنات ليكول ولا شي حاجه، وهادو دي بتي بوشي في الفطور اللي غنشدوهم بان بيك. وهذا ما كان دابا اون فيت بهاد لا روسيت هادي شنو بغيت نقول لكم سي هاد لا روسيت هادي اللي غادي نخلي لكم. ممكن لكم ديروا بها لي بان برغر، ممكن لكم ديروا بها لي بان ساندويتش هذيك خبيزات هكاك تيكونوا طويولين تيكونوا هشاشه هما كيصلحوا باش كديروا بحال باغ اكزومبل الفرماج شاركوتري. المهم دي بتي بان ساندويتش زوينين. انا ما درتش صراحه قياس صغير بقات لي غير شويه ديال لاباط ما عرفتش كتسمعوني مع الاسبيراتور ولا لا. مي هاد لا روسيت هادي صالحه لي بان برغر ولي بان ساندويتش اللي غادي نوريكم من بعد اللي غادي يوجدوا. وصافي دابا 3 وثلث هادي غنسخن مزيان باش نخلي لي دونات. قبيله درت بزاف ديال القياسات باش نعرف شكون واش الشكل اللي زوين. الوغ هادو صغيورين صراحه مزيونين جونغ باش تاكل وحيده هو شويتكم الدونات وما تاكلش بزاف. دونك هذا القياس زوين. هذا القياس هذا زوين حتى هو دابا صغيره بنفس ان فيت بدلت. هانتوما هادو جاو سنجات وهادو جاو دونات. دونك فريمون خاصكم كل ما كانت التخبه صغيره كل ما كانت زوينه. دونك هادشي غادي نجي دابا غادي نوجد له لو كلاصاج ديالو غادي ندير هانتوما غتشوفوا من بعد. البنات وصلنا دابا عاد واحد الكولي فيه دي فلور. دونك هادو سي دو لا بار دو نيفيا. دونك c'est un très joli bouquet de fleurs. Vraiment il est super beau. Bon غنزول البوكيت فلور ديالي الاخر اللي راه تما صفر شفتي واه. وعندي ان غودي باغ. جو بونس دائما فوق ما كنكون غنفيلمي شي فيديو ولا كنكون كنفيلميها خصني شي غودي باغ. الوغ البنات بالنسبه لا ديكوراسيون نتوما ولاكم واسعين نقدروا تخدموا ليماجيناسيون ديالكم. الوغ انا غادي نديكوري بجوج حاجات. غادي ندير الحاجه الاولى اللي هي الشوكولا نوار. غندير الكلاصه شام بعد ملي غتجي ايناس لان جو افي برومي اننا غادي نديروا لا ديكوراسيون انا وياها مي هي خرجات وصافو انا عييت بغيت نجلس ونسالي. دونك قلت لكم غادي ندير انا بالشوكولا نوار بيان سور نديرو في الترموميكس يدوب. دونك نتوما دوبو الشكلاط بحال خديت ديك لي زاموند ايفيلي اللي وريتكم ديك النهار في لا روسيت نتاع لي تولو زاموند حمرتهم ما حرقتهم. دوكو خديت شويه من اللي ما تحرقوش بزاف وخلطت معاهم هذاك البيض. دونك غادي نديرو مهرمش من الفوق. خديت لي نوازيت دونك ما عرفتش شنو بالعربيه لي نوازيت. دونك هادو تما غادي نميكسيهم دغيا في الميكسور وغادي نديرو مهرمش من الفوق. عندي هنايا لي ميني مارشمالو دونك عرفتوهم هادو صغيورين لي ميني مارشمالو. وخلاص كاينين هادو ديكوراتيف. دونك هادو كيتباعوا في اكسيون. هانتوما تخليش تشوفيهم اللوينات وداكشي. دونك هادشي ملي غادي تجي لاله ايناس غادي تصوبهم انا وياها. دونك انا غادي نبدا غادي ندوب الشوكولا ديالي وغنوريكم. المهم البنات طحنت لي نوازيت ديالي هما الاولى. المهم طحنت بزاف شكلي مازال ما حافظه مزيان. ودابا جيت قبضت والشكلاط درتو فيه يتقطع. هذا الشوكولا ديالي درتو فيه تطحن المهم باش ما بقاوش طريفات كبار. ودابا غادي نزيد له 40 غرام ديال الزبده غادي نديرو يطيب. يلا سي الناس كي فا ديكوري ياك انا كون جوست انا الشوكولا يدوب. après mais on va faire ça c'est pour les blancs. OK d'abord juste avec le chocolat aussi avec le chocolat. Ça va être bizarre. C'est pas grave, on peut faire comme on veut. Et ça c'est quoi? Alors, en regardant ma combien de petits. Ça c'est des noisettes grillées. Je veux pas avec c'est le Nutella.
c'est comme Nutella. Ça. Je viens de sortir. بلين كنسناو دابا الشوكولا يذوب. فوالا. Parfait. Je peux voir le chocolat. C'est du chocolat fondu. Alors هانتوما ها هو دابا الشوكولا راه il est tout fin. غادي نجيو غنكبوه. Ah ouais. Tu me ramènes la spatule? La spatule. هذيك لا Ah oui. La spatule à votre service. Voilà. Je suis comme une chef. Tu tiens le bol, Habiba? En fait, il dirait qu'il n'en a pas. Alors, il dirait qu'il n'en avait pas. Il vient de descendre. Il vient de descendre. Tout à l'heure. Il n'en a pas assez. Enfin, c'est très fondu, c'est pour ça qu'il n'en a pas assez. Voilà. Et en plus, parce Mais qu'on va si faire... on met dans le donut, il faut mettre dans les petits parce qu'il n'en a pas assez. Non, t'inquiète pas, on va mettre dans tout. C'est juste un غادي نديرو le glaçage Blanc. Voilà. انتي حافظه كلشي. Délicieux. هانتوما غناخدو حده غادي نديرو لها هكا. Il y en a beaucoup. نحاولوا ما نهزوش بزاف بحال اللي درت. يلا صوبنا هادو اللي بشوكولا. دابا ندير لكم التصويره توطالور مقاده باش يبان لكم. مي درت avec les blancs. فوالا درنا لي بتي مارشمالو. هادو نقيطات بالالوان. هادو لي نوازيت مطحونين وخلاص. هادو واحد اللعبه تاع لي ديكوردينات. فوالا. Et on va faire une photo aussi avec les blancs. واخ فوالا. سينون البنات دابا غادي نصوبو واخا غادي نديرو لو كلاصاج كيخصو تو سامبلومون سكر كلاصي وبيض ديال البيضه. اي توطالور قبيله ملي جينا ندهنو لي بان برجر ديالنا درنا غير صفر وبقى لي البيض. دونك سا طون بيان. الوغ قلت لكم غادي نديرو بيض ديال البيضه وغنخلطو كلشي في التيرموميكس. ملي يتخلط مزيان غنجيو عاوتاني نديكوريوه. دونك ها هو درنا الباج ديالنا وجد سي بحال زي لو كلاصاج اون فيت. ايناس Oui. عطيني لا سباتولا حبيبه. La spatule encore. انكو غادي ها هو دا لو ناباج ديالنا وغادي نجيو عاوتاني غادي نديكوري وغادي نبدا ما عرفتش غنبدا. غادي ناخدو ان كولورون اليمونتير. فوالا ان كولورون غنزيدوه مع الكلاصاج ديالنا. الوغ البنات فريمون ترو ساهلين بزاف. هانتوما شتيو حاولت ندير بزاف الاشكالات باش ما يجيش شكل واحد حتى في الطبله يكونوا محطوطين مزيونين. هادو وخلاص. دونك هادو لي بلون. دونك درت البلون بهاد الفيرميسيل باللوان. هاد الحجرات زرق وخلاص. هادو بيرلي. مي جو بونس لا بروشين فوا ملي غنعاود ندير ملي عفوا ايناس ملي غنكون غادي ندير لو كلاصاج بلون خاصنا نديروه دو فوا باش ماشي كيولي بحال اللي كيبان اللون ديالو التحتاني. دونك فو ميو نغطسو الدونوت فيها دو فوا. خلاص لي روز مارشمالو لي روز بيرلي اي سا جو بو اتر فيير دو موا. الوغ البنات بحال اللي شتيو ها هما هادو لي ميني برجر ديالي درتهم هنايا في طبيصل قسمتهم على جوج. واخا فيك نتيا قسمتهم على جوج. نتوما شوفوا كي كيجيو من الداخل. خديت ماشي دابا تسنى. عرفتي شنو دارت؟
مشات حلات لافيست لقات فيه معلقه تاع الشوكولا وهزاتها ميشونط. اي الوغ قلت لكم هنايا كفيته، خديت فريمون القياس صغير. راه نتوما بحال اللي شفتوا باش يلاه غادي يجيو معاه هكا نفس القياس. اسافار كل الكفته ملي غادي طيب راها غادي تجمع. دونك الكفته ديالي دازت قياس هذا قياسات صغيورين، وغادي نديرها في الفران باش ديك لو جو ديالها ملي غادي طيب غادي نفزك به الخبيزات. عاد غادي ندير الكاتشوب والمايونيز وخلاص. هنايا نبرك بصله اللي اش كيعيطوا لها، المهم بصله مشحره، فوالا بصله مشحره بمليحه وزويته والابزار وصافي. توتالو غادي ندير المونتاج وغادي نقول لكم. بونجور كوكي مالك، هاد النهار سي بروميي با ياك مالك فيها النعاس. الوغ البنات قلت فاطمه غادي نقوط وغادي نقلي لي فريت ليلي. دونك خديت هما دو فريت مقطعين بحال الفريت عادي، كنجي كنديرهم هنايا سوغ ان بابي دو كويسون، زويته بلديه مليحه وشويه نتاع لي زير دو بروفانس، وكندخلوا الفران كيطيبوا. دونك لي زير دو بروفانس هما اللي فيهم لو تا روماران ازير، المهم ديك الاعشاب المنسمه كاملين مخلطين وفوالا كيجيو سوبر بون اي صحيين. سورتو انني مع البرجر تشهيت شويه ديال لي فريت، قلت اوكي بما انني كنت دايره ريجيم قبل ودابا حاضيه ماكلتي، من الاحسن انني نبقى حاضيه مزيان. Et donc voilà البنات هما دول ميني برجر ديالي، ils sont assez simples، كفيته بصله مشحره. المهم نتوما غديروا واش ما بغيتيو، مي سا ريست ان تروك لانكم وشتيوه في الدار بيديكم فوالا، ماشي بحال تاكلوا في الزنقه. انا وليت كنبغي ناكل الماكله ديال الدار. لي فريت ديالي وجدوا كيجيو زوينين لذاذ. نقول لكم فاطمه ديروا هكا فريت، ديروا سبطه مقطع مدوره كتجي زوينه فوالا. اي الوغ البنات جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم. شفتوا فيها لا روسيت نتاع لي بان برجر، شفتوا فيها لي دونوت، المهم جوج تاع لي روسيت. غنحاول ملي نبقى ندير فيديو ندير فيديو اللي فيها جوج نتاع لي روسيت كوم سا، المهم تكون شويه نتاع الاستفاده. دونك نتمنى فريمون ان لا فيديو هادي تكون عجبتكم، وما تنساوش بحال اللي قلت لكم تابوناو وتبركوا على ديك الجرس باش يبقاو يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون ملي نبقى نحط لي فيديو ديالي، وتلايكيو لا فيديو اللي عجبتكم. وسورسو نقول لكم بسلامه، فيديو جديد ان شاء الله من دابا يومين. سلامه.